هذا الفيديو برعاية قناة سام جيمرز. سام جيمرز قناة متخصصة في الجيمنج، يقدم فيها صاحبها عبد السلام فيديوهات ممتعة وألعابا رائعة بتعليق باللهجة المغربية. اشترك بالقناة وعيش جوا مليئا بالتسلية والترفيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم ومرحبا في درس جديد على قناة ومدونة زيمولي التقنية، بحيث سوف نتعرف على طريقة الحصول على المؤثرات الصوتية الرائعة التي يستخدمها المحترفون في أفلامهم واليوتيوبرز على فيديوهاتهم في اليوتيوب، حيث سنستعمل هذا الموقع الذي يقدم لك العديد من المقاطع الصوتية من موسيقى ميوزك، ساوند إفكتس المؤثرات الصوتية واللوبس. الموسيقى تكون بدون حقوق طبع ونشر، يمكنك البحث عليها هنا. نحن سنتعرف على القسمين Sound Effects ولوبس في هذا الفيديو. ندخل إلى قسم Sound Effects، أو يمكننا فقط أن ننزل إلى الأسفل. نجد في الأول ميوزك، يمكنك أن تعمل بريفيو بتمرير الفأرة عليها هكذا. ثم يمكنك هنا كذلك في Sound Effects. إذا كما تشاهدون معي المؤثرات الصوتية تكون فيها بعض الثواني القليلة فقط. كما تشاهدون معي مؤثرات صوتية رائعة. إذا كما تسمعون هنا لدينا اللوبس، دعنا نتعرف عليها. إذا نستمع إلى واحدة أخرى. إذا كما تسمعون فشيء رائع جدا. إذا لن نطيل عليكم ودعنا مباشرة ننتقل إلى طريقة التحميل. إذا هنا عند الضغط على Sound Effect تظهر لنا هنا الكاتيجوري، يمكننا أن نختار أكثر من كاتيجوري. مثلا نختار هنا كليكس، ثم مثلا هنا نختار إلكترونيكس على سبيل المثال، نختار Weapons ونختار هكذا. ثم بعد ذلك نضغط على Show Me the Sound Effects، تضغط عليها. بعد ذلك سيوجهك مباشرة إلى الكاتيجوريز التي اخترتها، وسوف نلاحظ. إذا كما تشاهدون معي هنا تظهر لي المؤثرات الصوتية كما تشاهدون معي. مثلا إن أعجبني هذا المؤثر الصوتي، أو يعني أي شيء من الموسيقى وأي شيء موجود في هذا الموقع، أي مقطع صوتي، سنتعرف على طريقة تحميله. إذا ندخل هنا، تضغط على Details أو تضغط على اسم المقطع الصوتي. ثم بعدها سوف يوجهك إلى صفحة تحميله. الموقع ليس مجاني، يجب أن تدفع $100 تقريبا من أجل أن تقوم بتحميل ما تريد لمدة سنة واحدة. أما نحن فسنتعرف على طريقة تحميلها مجانا وبدون كذلك التسجيل في الموقع، فطريقة سهلة جدا. كما تشاهدون معي الآن دخلنا إلى صفحة المقطع الصوتي الذي اخترناه أو المؤثر الصوتي. إذا كما تشاهدون معي يعطينا هنا الكاتيجوري وهنا الكيوردز الخاصة به. وهنا في الداونلود ناو لدينا صيغة MP3 وصيغة الويف أو WAV. إذا نضغط مثلا على MP3. كما تشاهدون معي فعند الضغط سوف تنبثق لي الآن النافذة كما تشاهدون. إذا النافذة 1 year of unlimited downloads for only $99. كما تشاهدون معي يجب أن تقوم بالشراء. إذا المؤثر الصوتي يشتغل في الخلفية، ثم يجب أن تضغط على Start Downloading Now بعد إتمام هذه الأشياء. نحن لن نقوم بالتسجيل ولا أي شيء من هذا القبيل. كل ما علينا فعله هو إغلاق هذه النافذة. نوقف يعني هذا. نضغط في أي مكان فارغ في الصفحة بزر الفأرة الأيمن، ثم نضغط على View Page Sources أو نضغط على Ctrl زائد حرف U. بعد ذلك سوف تظهر لنا. إذا الآن كل ما علينا فعله هو الضغط على Ctrl زائد حرف F، ثم هنا نبحث على .mp3.
يعني تكتب هنا .mp3 هكذا سوف تظهر لك. تتأكد من أنك في هذا المكان، إذا تكون هي الأولى في هذه الصفحة. هنا يجب أن تظهر لك واحد، يجب أن تكون يعني في أعلى الصفحة في الأول. تأخذ هذا الرابط هكذا حتى هذا المكان يعني .mp3، ثم تضغط عليه بزر الفأر الأيمن ثم go to يعني الذهاب إلى هذا الرابط. ثم بعد ذلك الآن يمكنك أن تسمعه كما تشاهدون معي المؤثر الصوتي. يمكنني تحميله الآن بالضغط هنا بزر الفأر الأيمن ثم save as، أو يمكنني الضغط هنا على زر التحميل وسيبدأ المقطع الصوتي في التحميل بطبيعة الحال. كما تشاهدون معي فقد بدأ في التحميل، نقوم بفتحه. إذن وكما تسمعون معي إذا نفس المقطع الصوتي الذي حملناه وحملناه بشكل جيد الآن، يمكننا استعماله على مقاطع الفيديو الخاص بنا بدون خوف من حقوق الطبع والنشر، ويمكننا كذلك استعماله في عدة أمور. كما تشاهدون معي مؤثرات صوتية رائعة جدا. وإلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الدرس. لا تنسى لايك للفيديو إذا أعجبكم ومشاركته مع أصدقائك حتى يستفيد الجميع. لا تنسى الاشتراك في قناتنا على اليوتيوب وتفعيل ميزة الجرس حتى تتوصل بجديدنا. ولا تنسى كذلك وضع بصمتك من خلال التعليق أسفل هذا الفيديو. يمكنك دائما الالتحاق بي على صفحاتي الاجتماعية فيسبوك وجوجل بلس. كما يمكنك دائما زيارة موقعي عبر هذا الرابط www.zimotechnology.com. كان معكم إيهاب من قناة ومدونة زيمو للتقنية. دمتم في حفظ الله وأمانه ورعايته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.